سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركو نيشان علي بيتسا بابزالهم هو سلامكم بزح ترفي بللي كبرات حواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخو نلوم عنتي حيزالكم زمزاخو فيديخا عارك عبيت ويو معاري واغا نيكزا مسرحي كخول حيزخا آبي وسيخوك أني سلو وسيخو نزل حابيرنا كرينا لوم عنتي واقع سمينتو برد كعني كعسر شدشتا بلعلها بعد عسرا خندين هو نزولكمني حيزلكم مزينكم مالتيو برد كعسر بعد شو منتس بعد عسرا زلنا واقع سمينتو حوص أقصر أمنوزة تزولك الرئينا اسك عبيد في تسامة تخطاتلو نشانالي حدش تسخونكم سبسكرايب نبارزهونكم كعا لايك شير نغوركم عبرتاتوني لايك شير نتغورلي كاولبنا مسكنكيا حق مزرا سمينتو حزون إنه وسخ أي زركب كبرات حواتي أحز كرم سلازخانة بزح ساوي يسرحيو عفتي فابريكاون حدا كزي من القراء سلازلو بلشت منامن سلازفتار بقو مسارتي مثلني دعمي وسي خزرلو خافتني بقام هوستو سنة معتي ارمي حمش شدشو معتي خاني قريبا يا ربنا يسمرت جن وسي خيزرلو مالتيو إنه مجمريا واقع سمينتو كان جمرينا واقع سمينتو أبز حز جزء شحن شو منتميتن عسراني بس يحزنيه زي جن أركته مع عدوايو من الوقت كأركته مع عدوا وزأزله كم من مقالة زوالو كأنه سيخال أركته مع عدوان كابي أنزلهم جن واقع سمينتو شحن شو منتميتن عسراني اللو مالتيو كأوقعني واقع براتنا خرّي واقع برات ببعل شو منتكن جمرينا ببعل شو منتك زاوير مسكن بتعمق أنجيو يعني بزح زبها الوسخس أي جبران بعد شو منت حزي أو زحلف فيديو شو منت ميتن سامانة أرشنيو لو ما عندون شو منت ميتن سامانة ينيهو لذيذي كم جمرتو سامانة أرش بتشاي وسيخ بي دحانيو مالتيو كأوقعني بعد عسرت أيو بعد عسرت أزري مالتيه نيتركو أيو كله تقدم على رجعيو بعد عسرت زحلف فيديو شحن 400 نيرو عسى أرشو أني سنيو شحن 300 سامانة بس يحنيهو مالتي زرو كافت سبز جوزو بزحت توسينين بي نبينك أنيسو مالتي يخوانن أنا عسى أرشو أنيسو نيزرو بعد شو منتنا بعد عسرت حفشاوي كونجز بهالعداقة ينيو مالتيو كاو بعد عسرت خلطيو بعد عسرت خلطة جن بزجارم كنتات كاوش حنسة لسه 150 أنت بقيسيو أكل تشحبت يحنيو بعد عسرت خلطة أبز حزة كذي كل التشح أرشي كل تشحن حدا 100 بس يحني رأيو حزة جن كل تشح هاي نيو يا نيميت أرشو الناس هالينا نيو مالتيو كاو بعد عسرت أربعتين خرئي بعد عسرت أربعة أسر بتعمي زي تجانا عداقة ينهو من تعيي فلت إن بز حساب نصوص لازجازة بتعمي خبير نهو بعد عسرت أربعة أبز حلف بيدي 3 ينيرو كرمي حموش معلتي خوني وساري حنيرة 3 ينيرو 150 قرش وسيخوني حزي 3 حدا 150 بس يحنيهو كرم كل تسومن جن 3 5 كوينيو زرزرو كافتنا يبامو 3 معلتي خاق وسيخوني 3 بس يحنيرو ما دي بتش علاقة يوسخي أنسيو حفشة وجن دق عبيت واي جزات تسرح تدليو كاب مسكرم بدحر هدئ مسوالة حزي بس حساب يقول يسرحيه حدا قال إيك عم نقدم متعز أصل زفتار حزي كله جزي كباريو ناي حزب تشازي خونسها كل جزي كرمت جزي تعزو بحدا جزي عزف متوسخ أينا كاب تحساس إسكابي كاتي زلوا بتعمق الناش يقولنا أفت ساعة نسو زي سرح لكم سام دحر الليو متشو بوتان تلي متشو جزين تليكم شو تتسرحوه يمرز مالتي سمين تحزب حاجة بتعمي حسار أنا كوانسي بش حيزة لسن يزجوز أنا رحزي شحن شو منتميتن مالت شحن شو منتن عسران مالت نيحا مشتميتن سالسان نيحا مشتميتن حمسان ليونت بزي مسافرين حاسيكم كواحد تكون تل حمش تشميت ليونت مالت كاب 7 مئتي لعليو تجازرمو بتعمل ليونت اللوسازي كل نجار أو حاجة إذا حسب شعور تتسرحو يمرز مالتيو كم حسابية جن كوقعني بعد عسرت شدشتايو بعد عسرت شدشتا أبز حزك زي 3 شدشتان يا أبز حلفة كاب 3 4 كاب 3 5 نيرو 100 قرش وسيخدمو 3 شدشتا 100 كوين النيو مالتيو كاو بعد عسرة أيو بعد عسرة مالتي كبرات حواتي بعد عسرة هي كادو اللي خطيه كله بعد عسرة بتأزازية زمزقو بذزحي مالت ما نمسب اسكاو جي بلاس 4 منبر تخيل اسكاو جي بلاس 4 ويكعني جي بلاس 5 في تسرح كاو جي بلاس 5 بلعل تخيل دمو
عبيت هوتيلات ويكعن عبيت هوسبيتالات يكون زلوا نسو دم بزح السبب لزي يسرح بتأزازو يحزي حدا سن عوي درجتك عني دلديز من قد قال نحصر خوينا بتأزاز زي مسألة كولي خلو مول جنزه هو مالتي ينبي عبز خاركم من بوتا بقاليلوس أي ترخوي بعد عسران ربعتن كاوس هلا سانكلتن زين ينزلوا يلني عصر شو منتا جلس بحالكن يلي لني درجن بعد عسران حمش تشحن حد ميتن يلكم ولو نحن تفرق يا جايز وتعمل خبر جنونت إنها كرات حواتي نسلومون عبيت دلدل ويكعني ني عبيتي هوتيلات درجتها يزخون بي لمنبري اسكا 16 أخلي حزي اسكا جي بلاس 5 نحتاج نحوينكم بعد 16 بشومنته ويكعني بتعمي اسكا 6 شوعة نحتاج نحوينون بعد 16 بتشا خوينو أو حنتو كلن 10 خلطة تبرتس أفزح بالكم مالتيو تدوروا اسكاف جي بلاس 4 اسكاف جي بلاس 5 اخونا اسكاف جي بلاس 4 نا جي بلاس 3 زوزو تخينو بعلو بعد 10 4 تخينو بعد 10 تفرا بشو من تفرا تقولوا تخليهم أنا نيت برت زرق ودوني خنن أملالوس يفلالي مالتينا زرزلكم زي ليو أردني زي بعال برت مالتيو كوخا كبرت حواتي واقف شقو زحلفة 300 قرش نيرو لو ما عندي 3 قرش بموسى 300 سالسان بازي حنهون ولكم كاو مسمارو نعي سرعة 15 قرش وسيهونيو 300 قرش بازي حنيو مسمار كاو خاني استافا ايو سختني قنساتن 170 نيرا 170 قرشنيا استافا انتي مالتي نتولني استافا مالت كمزي بربعة معازن ملك علوا كولن دلن حزنت كولنس كولن نختصرحو استافا إذا حافو تستافا عني بشو بقولكم يهم تتمتموا إننا نسقيو نكيلوس 170 قرشي مالتيو اضربهم بعد 6 أيو بعد شو ما انت بعد 10 تحت تليو خلينكم دمو بعد شو ما انت أطري برت جزمو بعدهم بعقنو تي قرصوا ويكعتي زجاجوا مالتيو زيكن بعد 6 أطريو مالتيو كبرت حواتي كم زي ما سنة لو ما أنت بدي زرو نيجزا مسحب دعمي وسخني جايز ونت عبز حزك زي جزا تسرحوا جن هفتا ما فيهم هو أنا قص أي سرح أي لسي نتزا سرح سالسي يجانقن لك كم يجري يسرح له حزا 50 جلن أسأر 50 جلن 40 جلن سمينتو إيش حن شو من تميتنا جزعان بزي مسافر إيش حن شعدين كل تشحول ومس مسافر يكوكرات حواتي زيد مرة اللي خصي بتناكر محزوج زوج هو مالتي واي أتخابي مسات جنزة كم يقرأ يصرح له تسامي ولا نتقرأ عتوني أنا سي نتسابس أنا يجرنا أقول له مالتي إنه عند دامي خبرني نجزا مسرحي كين خرمت لزخون إين بي نيسمين تزبلس إسكاشن حدا ميتنقولني ورديو أو حاجة إنه جزء تتقام جزء حلو أفتز أنس هالجزء مالتيو